السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم ان شاء الله في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو دويره في هذه البلاصة هذه. الا كنتو عقلتوا عليها اخر مرة باش كنا غرسنا هنايا، كنت غرست في هذه البلاصة. دابا راه ملي صبات الشتا ودوك شنو كيسميوهم كاع، بحال الطفيليات ولا الوراق وداك الشيء هجم على الغرس. بحال دابا هذا الخص هذا مسكينه هو هنايا وهجم عليه هذا الربيع هذا. ما عرفتش واش كيبان لكم من هنا ولا لا. دابا هذا الربيع هذا كامل خصني نقية باش يبقى بحال هكا، يبقى ليا غير الخص هنايا. بلاتي نوريكم القريعه هنايا كي راه غادا نايضه، ها هي بدات شوية كتكبر. هذا خيزو اللي كنت درتو هنا، شوف طفاري ما ديوش على يدي راه موسخين. هذا خيزو اللي كنت شاركت معكم داك النهار اللي قلت لكم غير فرتتو، هذا اللي صدق. اما داك الاخر اللي درتو في الخطوط كاع ما صدق، ناضو منه غير شي جوج ولا ثلاثة صافي. حاجة اخرى عاوتاني هنايا كنت بغيت نوريها لكم. هنايا هادي فلفله هي اللي كنت زرعت ديك المرة. واش غير واحد فلفله؟ ولا زرعت ثلاثة، ولكن هذه هي اللي كنهجم لي عليها النمل ما خلاهاش تنوض. وبقى النمل كيهجم عليها حتى تقريبا شهر بحال هكاك ما كتنوض ما حتى حاجة، ما كتعطيش، حيت راه زرعت قد هادي قد هاد ال courgette اللي حداها، وهادي ما ناضتش بزاف. وفي الاخر درت ليها البزار، شديت البزار فرتو عليها، ودابا راه عاد بدات كتنوض، عاد تحركت شي شوية بقات كتنوض ونوضات هاد الوريقات هادو حتى درت ليها البزار. وملي شفت القضية حامضه عند النمل هجم، درت البزار حتى لهاد الوريقات هادو اللي هنا راه غايبان لكم البزار كاين، وعاد بعد منهم خلاهم النمل هكا يكبروا. المهم حاولت ندير داكشي اللي طبيعي باش ما ندير لا دواء لا والو، باش الا كبروا ديك الساعة ناكلوهم وحنا مهنيين. حتى الا درتي دواء ليهم. راه الا درتي دواء الوريقات وبخوشات، راه هذاك دواء الى قاست ورقات يوليو يموتوا ورقات وما يعطيوش ماكله. ما يعطوش النبتة زعما القرعة ولا الفلفله. إيه. صافي هنايا هاد la ciboulette اللي كاينه هنايا عندي داك سميتو هذا، ملي قلبت لقيتو ماشي نعناع العبدي، لقيتو الزعتر فيه النسمه د النعناع. المهم الزعتر بالنعناع مخلط. صافي هنايا دابا غادي نوض نمشي نقاد هاد البلاصة هادي ديال واش هذا الزعتر؟ ها هذا هو الزعتر، ها. هذا الزعتر وهذاك اللي ليه شنو هو؟ ciboulette. واخيرا ساليت دابا التنقية ديال هذا الشيء. شو دابا سبحان الله عاد بقاو يبانوا الخطوط. ها دابا هذا كيبان هنا القرعة كتبان، كيبان هنا راه كاين الخص هنايا اللي بلاتي ما عرفتش واش غادي نزوم يبان لكم مزيان ولا لا. هذا خيزو ولكن قليل، كاين غير هنا وهنا شوية شوية ماشي بزاف. donc البلايص اللي ناض فيهم خيزو غنخليهم هنا، وهاد البلايص هادو غندير فيهم شوية ديال القزبور والمعدنوس. كنت كنقطع قبيلة وكنلقى نايض القزبور، ما ديوش على يدي موسخين، نايض قزبور ومعدنوس هنايا. وداك السيد اللي كان قبل منا كان زارعو يمكن وما ينوض. ها هو بلاتي نشوف واش باقي هنا يبين ولا لا. ها هو نايض هنا، نايض مع الخص. صافي هنايا كنتو اللي شاف الفيديو ديال نهار اللي غرست راه غادي يعرف هنا شنو كنت زرعت. هنا كنت زرعت اللفت، ها هو دابا غادي مزيان. اللفت اللي عطى مزيان عندك الخس واللفت. هنايا الباربه مع بقى يلاه صغيرة يلاه نايضه، ها هي عاطيه تما. شنو اخر عاوتاني؟ كنت زرعت الخيار لهيه، ناضوا ليا، كنت زرعت صف ولكن ما ناضش كامل، ناضوا تقريبا خمسة اللي ناضوا هما هادو. وهنايا حولت خلاص دوك اللي كنت شريت ديك المرة طيبت بهم شحال وانا كنطيب بهم، ولكن صافي ملي تزيروا في ال pot ديالهم خصني نحولهم. هنايا الحبق واللي هي الزعيتره، ما عرفتش علاش ال zoom ما كيجيش، بلاتي هكا. هنايا زرعت الزعيتره، وهنايا درت الزعتر ها هو، وهنايا الحبق. ايوا نتمناو هادشي يكبر كيف ما بغينا ان شاء الله. دابا صافي شوية ما غاديش نبدا نشري الخس، صافي نبقى بحال نستهلك غير هذا اللي عندي هنا. 2000 years later. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، وسمحوا لينا على التعطال هذا اللي تعطلنا عليكم. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نقطعوا واحد القريعه هي كبرت هنايا، ونشاركوا معكم الجريدة ديالنا والمنتوج المحلي. شوف شوف هذاك فلفله. خصنا نحلو هادو ياك؟ يا خصنا نحلو هذاك. بلاتي بلاتي بلاتي، ونحلو هادي نادي من هنا. هزها كامل، هزها كامل. And how are we gonna fix it? يلا قطع جد، قطع من هنا. بسم الله بسم الله ولدي، بسم الله، قول بسم الله. بسم الله. بلاتي، يلا ها، يلا شد القرعة ديالك، هزها. هذا القرعة ديالي. oui شفتي، خلينا شوية ميكنا عليها، ولكن ها هي. تسنى، تبارك تسنى. الله. جات وريها في الكاميرا. واش كاينه بلاتي، شي بلاتي. عشرة؟ باش تبان كاملة، ça va زعما ما شاء الله. هذه هي نحيدوها حيت هذه طارت لها الورقة ديالها، شفتي؟ واجدة. لا لا ما ردش، ولكن ما عرفتش علاش هذه. دابا غادي نجنيو هذا صدق finalement زعتر، ماشي الفليوي. غادي نشفو، غادي نقطعو باش نشفو ونيبسو باش يبقى لينا هكا مزيان، حيت اصلا دابا تبارك الله شو قداش ولا، ها تبارك الله. جوليا قولي زعتر. زعتر، قولي زعتر. هذا زعتر. زعتر، قولي جوليا زعتر. كتشم بحال شي زعتر. ما عرفتش واش غيعاود ينوض. غالبا. انا بالعاني بغيت ندير له ديك التقطيعه هكاك. انا بغيت هذا تبارك الله. بغيت نزرع شي اخرين. راه بلا ما تحاول تزرعو، هاد النوع ديال هاد الزعتر سبحان الله واخا كيدوز عليه الثلج كيعاود ينوض. كيعاود ينوض، ما كتعاودش تزرعو نتايا. جوليا جوليا كضرب التليفون. من هنايا نديو معنا شي شوية ديال الخس باش نديرو به شليضه. ما كنقطعش من الجدر، كنجي غير لهنا لهاد البلاصة هادي هكا، كندير هكا وكنخلي الجدر هنايا باش يعاود ينوض ليا. هذه هي الخصيص هذا، شوف تبارك الله كيف نطري، هو باقي هذا فين غيزيد يكبر. المهم غير انا بديت كنستعملو من دابا وصافي، حيت تبارك الله عندي كثير. حرا بحرا نازلوه نجي فين يسالي الصيف. دابا نمشيو نجربو، غادي نقطعو دابا شوية ديال اللفت. دابا نقطعو شوية ديال اللفت، نشوفو هاد اللفته هادي واش واجدة. واجدة، يلا حي دخل يديك جاد وحيدها. يلا بسم الله بسم الله جاد. بسم الله. اوه. واجدة؟ واجدة؟ صغيرة باقي ما وجدش، ولكن غنقطع هذا نطيبوه، هذا ممكن نطيبوه. ولكن شوف شوف سبحان الله. شوف ماما، اجي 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 ماما، انا شفت شي لفت لي كبيرة من هكا. بصح فين هي؟ هنايا المطيشه ها فين وصلت. هاد الصغيورين ها هما، راه بدات هادي عطات شي شوية هاد المطيشات، وحتى هذيك اللي لداخل ها هي، ما عرفتش غتبان ولا لا في التصوير. ها هما دوك الجوج عطاو، غير هو اللي مهم واساسي هي ما عمركم تخليو الربيب هنايا في الجنب ديال المطيشات، انا راه كنبقى حاضيه باش ما يكونش، حتى داك هو اللي كياخذ ليهم الجهد. بحال مثلا هذا، ها شوف لا هذا ها هو، هذا خصو يتحيد ما يبقاش، هذا هو اللي كياكل ليهم الجهد. شنو هو الجهد؟ الجهد هو داك الطاقة باش غادي تكبر، باش هذاك nutrient اللي كيكبر مطيشه. اللي كي هاد دابا هادو براسهم ممكن اننا نطيبو بهم، donc غادي نقطعوهم من هنا وغادي نخليها تكبر وحدين اخرين. هذه تومه. الثومه، هذه الثومه اللي كنت زرعت ديك المرة، شاركتها معاهم كيفاش الطريقة ديالها ساهله هي. لا هذا شي حاجة اخرى، هذه ورده واقيلا. صافي باش نيت عاوتاني يجهادوا شوية. ماما. ما يبقاوش هكا. ماما. نعم. واش هذا ورده؟ غادي تخرج من بعد شي وريدات لك. باش نطيبو بهم. شنو غنصايبو بهم اجد؟ Sea sour pie. يلا زيد. حاول ما تجرش بالجهد، حيدهم غير بشويه. قطعهم غير بشويه. ما تجرش بالجهد ابا. اوه، طاحت واحد. سبحان الله، كيبقى كيرطابوا. كيطابو دغيا دغيا كيتحيدوا. ده ماما، هاكي باش تشد باش انا نحيد sour cherries ونديرها. يلا. حيتي ورقة دغيا دغيا كيوجدوا. اوه، شوف شوف كي، شوف كي ولات هذا. اه، حيدتي جوج. ما وجدش، وجدة هذا كامل. المهم هادو هما الجنيه ديالنا ديال اليوم. خدينا شوية ديال les cerises هنايا، الزعتر، شوية ديال اللفت، البصله، الثومه، ciboulette، وشوية ديال وقريعه. ايوا الله يجعل البركه. شكرا شكرا الجرده، شكرا. وشوية sour cherry. خدينا شويه. بنتي باغا تاكل من دابا. المهم هنايا ديك القريعه صايبنا بها هنايا، درنا قريعه بالكروفيت وشوية ديال la sauce blanche وسباغيتي، ودرنا هنايا درت معاها انا شوية ديال الحرور، ما كيعجبني الحرور. وهنايا الخس اللي قطعنا درنا معاه شوية درنا salade خفيفة ديال l'avocat والخيار ومطيشه وشوية ديال البيض السمان، حتى هي كتجي زوينه. المهم الا كنتو بغيتو نشارك معكم هاد الطريقة ديال les pâtes، واخا هي صراحة راه ساهله، غير هو ديما اللي ننصحكم به جربوا خلطوا الحوت مع القرعة courgette و la sauce blanche في les pâtes، كيجيو زوينين. المهم هنايا من بعد ما نشفتو غادي نوريكم في التصويره كيفاش كنشفو. كنشفو غير بالظل، ما كنديروش في الشمس. هذا الزعتر نوريكم من بعد ما نشفتو، حيت قبل ما نشفو كنحيدو من الورق، كنخلي غير الورق وكنحيد العواد، كنشفو. ومن بعد هنايا دوزتو طحنتو دغيا خفيف، طحنه خفيفة كيف ما كتشوفوا، بقى اللون ديالو خضر وزوين، الريحة ديالو فنه ما شاء الله. المهم بحال هكا فاش كنستعمل هاد القضية، ممكن ديروها حتى تشريو مثلا الكرافس، تاخذوا الكرافس وتنشفوا الوريقات ديالهم، وتطحنوهم وتخلطوهم مع الملحة. ملي كتخلط الكرافس مع الملحة وكتولي تنصب بهم، مثلا تبغي تصايب شي soupe ولا شي حاجة، كتجي حتى هي زوينة. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهدة. الناس اللي وصلوا la vidéo حتى لهنايا كنشكركم بزاف بزاف. ما تنساوش like و les commentaires، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله.